أن ننهي على هذه الثقافة التي تطعن في أمير المؤمنين يزيد، فهو أمير وخليفة للمسلمين. أنا أحب يزيد وأترد عليه، أنا أحب يزيد وأترد عليه. شكرين. اللهم إنا نتمنى أن نحشر مع يزيد. ماذا فعلت يا يزيد؟ إنها سبة في جبين هذه الأمة وفي تاريخ الدولة الأموية. قلت لكم إن الأمة لم تبتلى بمثل هذا البلاء على الإطلاق من لدن سيدنا محمد إلى يوم القيامة. ابتلينا في فترة حكم يزيد بن معاوية، وكانت هذه الفترة مدتها 3 أعوام فقط. في العام الأول حدثت الفجيعة والمصيبة العظمى في كربلاء، وفي العام الثاني استباح المدينة في واقعة الحرة المشهورة حتى دخل المسجد النبوي بخيله ورجله، وفي العام الثالث ضرب مكة بالمنجنيق وهدم الكعبة. هذا يزيد الملعون الفاسق المجرم، هذا يزيد بن معاوية. لم تمر على المسلمين فترة من فترات الحكم أبأس من هذه الفترة، ولذلك حتى في أدبياتنا نقول: العن يزيد ولا تزيد.